الحمد لله الذي اتخذ رأس هذه الأمة أبا بكر الصديق، والصلاة على من هاجر مع الصديق العتيق، وعلى آله وعترته الذين باجعوا على خلافة الصديق. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لم تجديني فأتي أبا بكر. رواه البخاري. وقال في مقام آخر: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله عز وجل وعترتي. رواه أحمد في مسنده. وثاني اثنين في الغار المنيف، وقد طاف العدو به إذ صاعد الجبل، وكان حب رسول الله قد علموا من البرية لم يعدل به بدلا. رئيس الحفلة المامونة وإخوة الإسلام، إني لسعيد جدا بأن أتيحت لي هذه الفرصة الثمينة لأقدم أمام حضراتكم كلمات عديدة حول موضوع التحابب بين أبي بكر وآل الرسول. أيها الإخوان، اتفقت أئمة الإسلام على التحابب بين أبي بكر وآل الرسول وتوافقهم وتوادهم وصلة الأرحام بينهم، سوى أن الطائفة المخذولة لا يعرفون لكتاب الله تعالى حقا، ولا يقيمون لسنة نبي الله صلى الله عليه وسلم، فأخذوا يطعنون في الخليفة بلا فصل سيدنا الصديق الأكبر، وهو إمام الصحابة بعد الرسل. أيها الإخوان، أولى مظاهر حب أبي بكر لآل البيت ما جاء عن أبي بكر الصديق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من قرابتي. وقال رضي الله عنه: اركبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: يخاطب بذلك الناس ويوصيهم به، والمراقبة للشيء المحافظة عليه. يقول: احفظوه فيهم فلا تؤذوهم ولا تسيئوا إليهم، أنها محبة الصديق التي لا يشك فيها مؤمن، أنها الأخلاق الكريمة والخصال الجميلة. هكذا يقول، هكذا يوصي ويحرص رضي الله عنه وأرضاه. ومن المظاهر الجميلة حفظتها لنا السنة الغراء ما كان من ملاطفة أبي بكر الصديق للحسن بن علي حين رآه يلعب ألعاب أطفال ذلك العصر المبارك. وكانت هذه الملاطفة بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنه موقف جميل يكشف عن مكنون حب الصديق تجاه آل البيت. فعن عقبة بن الحارث قال: صلى أبو بكر رضي الله عنه العصر ثم خرج يمشي فرأى الحسن يلعب مع الصبيان، وقال: بأبي شبيه بالنبي لا شبيه بعلي، وعلي يضحك. أيها الإخوان، أرأيتم جمال المحبة بين الصديق وآل البيت كيف كانت وكيف بلغت؟ فكيف يطعن إنسان بعد هذا في محبة أبي بكر لآل البيت؟ أيعقل أن الصديق يبغضهم؟ حاشاه رضي الله عنه. فهذا الموقف يثبت عميق حبه لهم. إخوة الإيمان، لقد كان أبو بكر رضي الله عنه عارفا بحق آل البيت، حريصا عليهم، موصيا بهم، لطيفا معهم. هكذا ينبغي علينا عباد الله أن نعرف حق آل البيت اقتداء بصديق هذه الأمة أبي بكر. فهذه النصوص تثبت محبته ومعرفته وترد على الروافض الذين ينتقصون من قدره العلي وشأنه السني. يا آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم،
حبكم فرع من الله في القرآن أنزله الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.